خطفت الفنانة ميرهان حسين الأنظار، وذلك من خلال نشر مجموعة من الصور أثناء قضاء أجازة الصيفية. ظهرت خلال الصور بإطلالة رشيقة وجذابة، وتفاعل الجمهور مع هذه الصور بشكل كبير. دي مجموعة من الصور اللي نشرتها الفنانة ميرهان حسين خلال الفترة الأخيرة، ولقوا تفاعل كبير من الجمهور بإطلالة أنيقة وجذابة بالكاش مايو.